وانه السكين وصل للعظم. شافوها في وجهي، سمعوها من كلامي، وتشبعوا بها من الرنه نتاع الصوت ديالي. واش المغاربة رجعوا خفاف؟ رجعتوا دراري؟ وصلنا لهذا الحد. وصلنا لاش؟ باش بواسطة إما الأطفال أو الأوباش. الأوباش ناظور، حسيمة، تطوان، قصر الكبير. الأوباش العاطلين اللي عايشين بالتهريب وبالسرقة، واستعملوا في مراكش كما هو الشأن عند جميع المشاغبين، استعملوا الدراري الصغار هما الاولين زيدوهم في المظاهرة. وسيدي انا تنقول لكم دوك الاوباش راه مشاو للحبس، والدراري خصهم يعرفوا هاد الدراري والطلبة والتلاميذ راه من اجلهم باش غلات المعيشة كذلك. وتنقول للدراري الصغار اللي تيسيلوا الناس لا باقيش يعاودوا يتمازحوا معنا، راه الامر تعطى باش حتى هما يجري عليهم ما يجري على الكبار. وتنقول الاساتذة راه معروفين انهم اللي تيقولوا يديروا الاضراب ويخرجوا للزنقه، على ان الاساتذة راه منهم الكثير تضحى. خص الاساتذة يعرفوا انه في المستقبل غادي يجي عليهم القانون، القانون اللي هذه مده وحنا عايشين عليه في الحماية، واكدوا الاستقلال وانه المروج تاع اكاذيب او القائم باعمال من شانها انها توقع خلل بالامن العام راه ما تيتعاملوا اقصى معاملة.